السلام عليكم الأخوة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم الأخوة تكملة الفيديو ديال ال FPV سيستم، و ال FPV سيستم الأخوة واش كاين فيه كاميرا FPV و ال VTX فيديو ترانسميتر و ال RX. ال RX هي واسمو ال FPV سكرين، FPV مونيتور ولا جوجلز ولا أي حاجة. المهم الأخوة، هادو ثلاثة هما ال FPV سيستم. الفيديوهات اللي فاتو هضرنا على كاميرا FPV وهضرنا على VTX، بقالنا برك ال RX. ال RX هو FPV مونيتور ديالنا ولا الجوجلز. المهم أول حاجة نهضرو عليها الأخوة، واش هما لي موديل اللي موجودين في السوق هاد الأيام. كاين في هاد الأيام في السوق كاين دو سيستم ديال FPV جوجلز ولا FPV مونيتور، كل واحد كيفاه يعيط له. المهم الإخوة، عندكم أول حاجة عندكم ديجيتال ولا الأنالوج. شغل التيب ديال السينيال ديالهم عندكم ديجيتال ولا أنالوج. لازم تختاروا واش راكم حابين تخدموا FPV سيستم ديالكم. أول حاجة الإخوة، كما تشوفوا عندي هنا في الصورة، هذا سيستم ديال DJI. هذا سيستم خدمته DJI معروف. هذا سيستم ديجيتال، هذا سيستم ديجيتال الإخوة، وغالي بزاف الإخوة. كما تشوفوا عندنا في الصورة عندكم الجوجلز، هادو شغل تحطهم على عينيك كيما الفي ار، كيما لي لونات ديال الفي ار، وتشوف بهم ليماج ديال الدرون. هاد الإخوة، هذا الجوجلز وحده شغل لي لونات هادو برك الإخوة حقهم على الأقل 10 ملاين، بغير الكاميرا وكلشي حقهم على الأقل 10 ملاين. على هاد الإخوة ما شغل ما نهضروش بزاف على الأنالوج، أو سمحولي على الديجيتال. الديجيتال حاجة خطينة. نرجع الإخوة لوسمو الأنالوج، سمحولي. كما تشوفوا عندي هنا في الصورة، الإخوة عندكم في الأنالوج هذه كما تشوفوا في الصورة، هذه لي لونات كيما شغل تحطهم على عينيك وتشوف فواش ليماج ديال الدرون. عندك هاد السيستم في الانالوج، عندك هادي يا تشري لي لونات، وكاين تاني هادي دي لونات، سمحوليا، لي لونات، ولا تشري وحدة كيما هادي FPV مونيتور. يا تشري لي لونات يا المونيتور، شغل واش يساعدك تحب تحطهم على عينيك، ولا مونيتور تحطها قدامك، ولا تحطها على تيليكوموند ديالك. ديجا عندها اوبسيون باش تحطها على تيليكوموند ديالك باش تشوف كل حاجة. المهم هادو لي موديل اللي كاينين في واسمو في الانالوج، حاجة تانية واحدة أخرى، كي تروح تشري واسمو المونيتور ديالك ولا لي لونات ديالك، عندك حاجة تاني كاينة شغل تختار ما بين ديفرسيتي ولا نورمال. على سبيل المثال كما تشوفوا عندي هنا في هذا FPV مونيتور عندها زوج اونتيلات. هذه اسمها FPV مونيتور ديفرسيتي. هذه واش معنى ديفرسيتي؟ معناها عندها سيستم يريسيفي هنا وحدو، وسيستم واحد اخر يريسيفيه هنا وحدو. معناها عندها زوج ريسيفر في الداخل، زوج ريسيفر شغل خلطوهم في الداخل، شغل كيف نفهموكم، شغل داروهم يخدموا في زوج. على سبيل المثال هاد لونتيل ما يكابتيش السينيال وهادي كابتي السينيال، شغل تبدل ديريكت لونتيل اللي عنده السينيال مليح، وهذه مليحة لصحاب اللونج رينج اللي يحبوا شغل يروحوا حتى 10 كيلو 15 كيلومتر. هذه لازم، هذوك لازمهم ديفرسيتي، يا FPV مونيتور يا جوجلز يا لي لونات. وهذه الإخوة كما تشوفوا في الصورة، هذه نورمال FPV مونيتور نورمال، عندها ريسيفر واحد برك، ما عندهاش ديفرسيتي هذه. وهذا مثل واحد آخر FPV مونيتور كما تشوفوا الإخوة في الصورة. هذه شغل ساعة، تجيك الساعة شغل الساعة عندها إكرو، هاي اللي كما تشوف في الصورة عندها أونتيل ديالها. هذه مليحة للناس اللي شغل يطيروا على بعد، سورتو صحاب FPV فري ستايل ولا ريسينغ درون.
شغل يطيروه كداك على بعد 150 متر ولا 100 متر، شغل ما تبعد شي. وكاين تاني دي سيستم واحد اخرين في الانالوج كيما تشوفو عندي هنا في الصورة لكم. هذا هو الار اكس اف بي في ريسيفر. هذا شغل ما يتمونتا لا ليكرو لا واسمو لا لي لون. شغل هذا مخدوم سبيسيال، شغل تمونتيه ديريكت البورطابل ديالك، تشوف شغل ليماج البورطابل ديالك ديريكت. وهذا شغل رخيص خير ما تشري واسمو لي لونات ولا شغل لي لونات يجيك غالية. على الأقل الواحد يخدم مليون وطلع. شغل الحاجة الأخيرة تلقاوها بمليون والباقي وطلع. هذه نورمالمون تخدم واحد 600 ولا 700 ألف. من للأسف هذه مالغري كيما تشوفو عندي عندها زوج أونتيلات، معناتها عندها ديفرسيتي، ما تقدرش تروحوا بها المسافات الطويلة. شغل ماشي حاجة ماشي ماركة مليحة ولا شغل ملاشين برك دارو هكذاك باش تساعدك تشوف من التليفون ديالك ديريكت هي. وكاين تاني الإخوة هاد الموديل كما تشوفو في الصورة، هذا اف بي في جوجلز او لي لونات. وهذو الإخوة هذو حاجة مليحة فيهم كما تشوفو. للأسف هاد الموديل ما كاين دي موديل واحد اخرين كيما هذو عندهم ديفرسيتي، عندهم زوج اونتيلات. وكما تشوفوا عندنا هذا ما عندوش ديفرسيتي، عنده واحد اونتيل برك. حاجة مليحة في هاد شغل تقدر تستخدمو كي لي لونات، ولا كما تشوفوا عندنا هنايا تقدر تنحيه شغل ترجعها مونيتور وحدها، شغل ايكرو برك. شغل عندك الاختيار يا تديرهم على عينيك ولا تمونتيها قدامك ولا على التليكوموند باش تشوف. شغل عندك تختار. وكاين تاني سيستم واحد اخر كما تشوفوا عندي هنا الاخوة. عندكم هاوليكم ترانسميتر فيديو ترانسميتر اف بي في كاميرا. عندكم الريسيفر. هذا السيستم مليح ورخيص تاني. كما قلت لكم شغل الحاجة تاع اللونغ ريتش تو سيستم هذا نورمالمون ماكسيموم ديالو يجيب لك واحد 2 كيلو ولا اي حاجة. هاوليكم كما تشوفوا الاخوة. هذا كما شفتوه هذاك اللي تمونتا في البورتال، هذا ما يتمونتاش البورتابل، هذا عنده تجيو خيط معاه بلي فيش يروحوا ديريكت عندك الاختيار تمونتيهم لوسمو يا تمونتيهم. معلباليش صحاب اللي عندهم تلفزيون قديمة في الدار يتفكروا هادو اللي فيش صفرا وحمرا وبيضاء. المهم كاينه بزاف حوايج وزيد اون بليس كاين دي ادابتاتور. هاد لي فيش ديرهم ادابتاتور تردهم اش دي ام اي الا تحب تشوف ليماج من البيسي ديالك بورطابل. ما على باليش الا كاين ادابتاتور لي، ما على بالي بلي كاينه ادابتاتور تديروه وشغل يقرا لك ليماج في البيسي ديالك. وكاينه حاجه تاني الصحاب اللي يديروا المونيتور هذيك تاع مارش اريير تاع الطوموبيلات. كاينه لي كروت ديال لي زيكرو ديال هذوك الطوموبيلات عندهم هاد السيستم ديال لي فيش هادو. تقدر تشري وحده مونيتور تشري هاد السيستم شغل تعقب بروحك هي. المهم نورمالمون ماشي غالية مونيتور، والله ما على بالي تجي واحد 400 ألف ولا اي حاجة. المهم هاد لي سيستم اللي هضرنا عليهم وكل الاخوة، هاد لي سيستم وكل شغل لي سيستم اللي هضرنا عليهم دوك الاخوة الانالوج والديجيتال. السيستم مرة اللي شفتهم دوكا في الصورة على الامثلة وكل يترانسميتيو وكل على 5.8 جيجا هرتز. والله لا فريكونس ديالهم 5.8. وهادو شغل صحاب شغل ما تقدرش تروح بهم البعيد بزاف. صحاب زعما نقولوا اللي يحبوا يروحوا 50 كيلو ولا 80 كيلو ولا اي حاجة، هاد السيستم ما يخلهمش. كاين حاجة الاخوة واسمها اهم ليكم كما تشوفوا عندي في الصورة. هذا سيستم اف بي في. عندكم الترانسميتر والريسيفر. هذا يترانسميتي الاخوة على 1.3 جيجا هرتز. هذا الاخوة هو الميور
الميور ديال اللونج رينج، الميور ديال اللونج رينج. مي هاد الاخوة معظمهم شغل ماشي رخاص، ماشي رخاص، وهذا سيستم انالوج ماشي ديجيتال، سيستم انالوج. ونورمالمون يشقامولك واحد كيت كومبلي، يشقاملك واحد 2,500 ولا 3 ملاين هكذاك. وزيدو الحاجة تاني في الاف بي في سيستم الاخوة، ما تنساوش كي تشريو حاجة في الاف بي في سيستم لازم تبدلوها لونتيل، خاطر لونتيل اللي يجي معاها ما يعطيكش بريفورمانس 100%. لازم تشري لها اونتيل. وراح ندير لكم فيديو على لي زونتيل الاخوة، ندير لكم امثله على لي زونتيل واش تختار وكل على حسب الحالة ديالك. وكاين هذه الاخوة في سيستم اف بي في تاني، سيستم اركس توجور فيديو ريسيفر كيما الاف بي في مونيتور و اف بي في لي لونات. كاين هاد السيستم تاني هادي ديال صحاب لونغ رينج الاخوة، شغل كيما قلت لكم صحاب 80 كيلو و 100 كيلو. وهادو صحاب سورتو صحاب كنقول لكم صحاب 80 كيلو و100 كيلو الاخوة ماشي بدرون. هذه امبوسيبل تلحقها بدرون، حاجة باينة. تقدر تلحقها بدرون، مي بالدرون شغل ان شاء الله في فيديو اخر نديركم فيديو عليه. هادي درون اسمها بلونجلي درون باورد باي هيدروجين سيل، شغل القوة اللي تعمل بها ماشي بباتري ليبو باتري ولا ليليوم باتري، تستخدم قوة الهيدروجين، خلية الهيدروجين. وان شاء الله نديركم فيديو عليها ان شاء الله وتفهموا كيف تخدم. المهم هادي يستخدموها صحاب الاف بي في وينغ. اف بي في وينغ هذا الاخوة ديجا هضرت لكم عليه. اف بي في وينغ هو طائرة عندها سيستم اف بي في كلش، تتحكم فيها بتيليكوموند، صحاب لونغ رينج، شغل موتور واحد برك ديرها باتري ليليوم، باتري كبيرة شوية ديال ليليوم، وتروح بها لونغ رينج، تروح 80 كيلو 100 كيلو صديبو على حسب المعدات ديالك. كاين هادي الاخوة هادي ستاسيو كومبلي، هذه باينة بعيدة المنال، ستاسيو كومبلي الاخوة. مي تقدروا تخدموا ستاسيو ديالكم تجيكم رخاص شوية كيما تشوفوا عندنا في الصورة. هذه ستاسيو تاني، هذه واسمها الاخوة ستاسيو هذه سمحولي واسمها انتينا تراكر، شغل هذه تتبع لونتيل ديالك وين راه. خاطر كي تسمحولي كي تير الدرون ديالك وتبع عندنا نقولو على سبيل المثال، نقولو راك رحت واحد 3 ولا 4 كيلو، نقولو لونتيل ديالك راه يضرب بالقدام، لونتيل ديال اف بي في سيستم ديالك راه يضرب بالقدام. ونقولو درون ديالك راهي على الجهة اليمين، نقولو راهي الجهة تاع اليمين وانت تضرب بالقدام. حاجة باينة ما راحش تحكم السينيال، خصوصا الا كنت راح تستخدم لي زونتيل اللي يجيو مع سيستم اف بي في سيستم فيديو اسمهم دايبول انتينا. وهذوك لازم على سبيل المثال شغل التيار درون ديالك لازم يكون تعامد ما بين الار اكس والتي اكس، شغل الا روحت كوش ولا دروات ما راحش تحكم فيديو، راح يروح لك السينيال ديريكت. وبعد هاد الانتينا تراكر خدمته، شغل وين تروح الدرون ديالك يتبعها، شغل اوتوماتيكمون عنده يا دي سيرفو يا دي موتور با ابا. شغل انت اون بيرسون ان شاء الله نديرلكم فيديو كيف نقدروا نخدموا وحده. مهم تبع لونتيل ديالك شغل تعطيك ماكسيموم بريفورمانس باش تروح لونغ رينج الاخوة. هذه تاني، هذه تاع واحد تخدمها في الدار. مهم ماشي حاجة صعيبة الاخوة، ان شاء الله نديركم فيديو عليها كيف تخدموا وحده